اذا تبي تحافظ على نظافه بيتك لازم يكون عندك نفس هذا الروبوت. شوفوا بضغطة زر بيتم ينظف لك البيت 24 ساعة، انت طالع داخل هو ينظف البيت، يعني بيتك بدون غبار 24 ساعة، وذكي حتى لو ضرب الطاولة يرد يعدل مكانه، وحتى لو عند الدري ما بيطيح. وفي بعد ممسحة تقدر تركبها من تحت، اذا خطف على المكان في ماي او غبرة ينظف لك المكان بالكامل، يعني يمسح لك الارضيات بذم وضمير، عليه ضمان سنة كاملة، متوفر على تطبيق جملة.